زينب، انا محتار اخش كلية خدمة اجتماعية ولا معهد خدمة اجتماعية. بص، الاتنين زي بعض لان المعهد هو 4 سنين، وبتعمل برضك معادلة عشان تتساوى بكلية خدمة اجتماعية، لكن المواد شبه بعض الى حد ما بس بتختلف طبعا. طيب انا متوفر معايا دلوقتي ان انا اخش كلية، اخش طبعا، لان ده طبعا انت في الكلية بتخش تقدر تعمل ماجستير ودكتوراه على طول، لكن في المعهد هتحتاج تعمل معادلة. وده اللي انا واجهته لما كنت بقدم في الدبلومة بتاعتي. طيب، الكلية ليها شغل ولا ملهاش شغل؟ مفيش حد ما بيسعاش ان ينجح ويبقى متفوق في حاجة ومش هيلاقي شغل. طب لازم تسعى، تربية لازم تسعى عشان تلاقي شغل وبتطور من نفسك. كل المجالات لازم تطور من نفسك عشان توصل للنتيجة. فما تسمعش كلام حد اللي بيقعد يزن على دماغك يقولك انت دخلت كلية خدمة اجتماعية ملهاش مستقبل. لا، هي ليها مستقبل، بس اللي بيسعى وعايز يثبت نفسه هيثبت نفسه. واشوفكم على خير، وباي باي.